بيرمي الشاكب ضربي مش عربي. اصحى يا عرب، اصحى يا ناس، شوفوا ايش بصير فينا يا ناس، ايش لها يا ناس، ولادنا يا ناس، بناتنا يا ناس. يرضى عليك يما، سهل عليك يما، ودعتيني يما، يرضى عليك يا اخي يا ستي، يرضى عليكم، سهل عليكم، سهل عليكم، سهل عليكم. تحسب هذا الذي يقتل في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا ستي مع السلامه يا ستي، انت ودعتني يا ستة والامبارح، انت ودعتيني يما، ودعتوني والله ودعتوني يا ستي. يا ناس خلينا ستي تصحى يا خلاص. صحوا يا عرب، صحوا يا عرب، صحوا يا عرب، اصحوا يا عرب، اصحوا يا ناس، اصحوا يا ناس، اصحوا يا عرب، اصحوا يا عرب. مش عربي ابدا، مش عربي اللي بيرمي الشاكب ضربي، مش عربي. الله اكبر ولله الحمد، مش عربي، الله اكبر ولله الحمد، مش عربي. حافظين لكتاب الله الحمد لله، مبروك عليهم الشهاده، حافظين لكتاب الله. خرجت بنتي دكاتره، خرجت بنتي متعلمين، خرجت الحمد لله، متعلمين الحمد لله، حافظين لكتاب الله.